السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا لا شابيتر 2 اللي هي لي زامورتيسمون بالنسبة للناس ديال دوزيام اني بكالوريا وبالنسبة للناس ديال اس 2 ديال لافاك ايكونومي. غادي ندوزو نشوفوا لا ديفينيسيون اللي هي l'amortissement c'est la dépréciation certaine de la valeur d'un élément actif résultant de l'usage du temps, de progrès technique ou de toute autre cause. الامورتيسمون هو واحد الانخفاض اللي راجع في واحد القيمه ديال الاليمون اكتيف، واحد الانخفاض اللي تيكون لا رجعه فيه اللي تيكون كبير واللي تيكون ناتج على ثلاثه ديال الحوايج اللي هو ليزاج لو طون لو بروغري تكنيك. ليزاج هو الاستخدام، لو طون هو الوقت، ولو بروغري تكنيك هو التطور التكنولوجي. بالنسبه المثال مثلا الشركه لونتربريز عندها بتشري واحد البيسي بورطابل. داك البيسي بورطابل مثلا شريته في 2018 شريته ب 5000 درهم، في 2020 بتبيعو ما غاديش تبيعو ب 2000 باش تبيعو ب 5000 درهم، غادي تطيح فيه، غادي دير لامورتيسمون ديال ديك العامين اللي دوز. مثلا ديال ليزاج عامين خدمنا به حنايا ديال الاستخدام، لو طون ولو بروغري تكنيك تطور. يعني بيسي ديال 2018 ديال 5000 درهم ديال 2018 ماشي هو بيسي ديال 2020 ديال 5000 درهم ديال 2020. فهمنا؟ غادي ندوزو غادي نشوفو لي مود ديال لي زامورتيسمون. جينيرالمون اون ديسان دو مود دامورتيسمون. عندنا جوج ديال لي مود لي امورتيسمون لينيير او كونستون و l'amortissement dégressif. غادي نشوفو seulement l'amortissement linéaire ou constant. Dans le calcul de l'amortissement linéaire, le montant de dépréciation reste le même pour chacun exercice comptable. مثلا عندنا هنا لونتربريز مثلا بغيت دير لامورتيسمون ديال 4 سنين تتبقى فيها نفس القيمه، في كل عام تتبقى نفس القيمه. العام الاول تتكون مثلا 3000 درهم، العام الثاني 3000 درهم، العام الرابع 3000، العام الخامس 3000، يعني تتبقى نفس القيمه ديالها. غادي نشوفوا لي تيرمينولوجي هما باش يمكننا نحسبوا لامورتيسمون. عندنا لا فالور دونطري اللي هي في او، سي لو كو داكوزيسيون اور تاكس دون ايموبيليزاسيون. لو كو هو واحد القيمه الشرائيه غير اللي اور تاكس. حنا مثلا اي حاجه تنبغيو نشريوها دابا تنبغيو تشريها تي تي سي اللي تكون مخلصه عليها الضريبه، اور تاكس ما داخلاش فيها الضريبه. كي سو تروف او بيلون اللي غادي تلقى في البيلون ديال لونتربريز. لو سو كو كونستيتيو لا باز دو كالكول بور لامورتيسمون. لا فالور دونطري اي كونستيتيو اللي يمكنلك باش تحسب بها لامورتيسمون ضروري تيخصها لا فالور دونطري باش يمكنلك تحسبها، اللي هي عندنا جوج ديال الحالات بور لي زيموبيليزاسيون اكوزي اللي تيكونوا شارياهم لونتربريز، و بور لي برودوي اللي تكون ناتجاهم لونتربريز. الا كانت لونتربريز شارياهم تكون لو كو داشا تيغال لو بري داشا بلس لو فري اكسيسوار داشا. هاد لي فري اكسيسوار مثلا تكون فيهم ترونسبور، تكون فيهم شحال من حاجه، اي حاجه فيها لي فري تيكون داخلين تما. هنا بور لي برودوي اللي تتنتج مثلا الشركه، يعني تدخل مثلا الشركه تتنتج بيسيات وخاصها بيسي، يعني تهز داك البيسي تهزو مثلا هي طايح عليها ب 2000 درهم بتحسب في لامورتيسمون ديالها بتهزي 2000 درهم. غادي نشوفو لو طو دامورتيسمون كونستون. لو طو دامورتيسمون عندنا هو تي كتساوي 100 سور دوري دو في ديال اني، هي ديال المده في العام. مثلا كبحال عندنا 5 سنين بغينا نديرو 100 على 5 اللي بتساوي لنا هي 20%، ياك؟ ولا كان عندنا بالشهور اللي غادي نديرو اد و 200 بالشهور 5 سنين. الا بغينا نشوفو 5 سنين شحال فيها من شهر، يعني 12 في 5 هي 60 اللي غادي تعطينا حتى هي 20% نفس القيمه. بون غادي نشوفو لا نويتي دامورتيسمون اللي تنقولو ليها دوداسيون اللي تيغال ا تيغال في او. في او هي فالور دونطري، تي هي لو طو دامورتيسمون،
ان على 12 اللي هي لا ديوري المده. الكيمول دامورتيسمون اللي تيكون نفس لانويتي في العام الاول، اذا نحسبوه بنفس القاعده ديال لانويتي ديال العام الاول اللي هي في او تيغال تيغال ان على 12. ان هي عدد الشهور. مثلا في شهر 7 نحسبوا من شهر 7 لشهر 12 عندنا 6 شهور، غادي نديرو 7 على 12. غادي نشوفوا الفالور نيت دامورتيسمون هي في ان ا. في ان ا هي في او فالور دونطري موان كيمول دامورتيسمون. صافي هادشي باين. غادي نشوفوا لو بلان دامورتيسمون كونستون اولا لونيير اللي هكا تيكون تيترسم. كنديرو البيريود، تنديرو لا فالور دونطري انويتي amortissement cumul VNA en fin de période. Disons نشوفوا واحد l'exemple. عندك entreprise HA accuse le 7 janvier 2018 une machine pour 200,000 dirhams. Sa durée d'amortissement est 5 ans. Travail à faire, établir le plan d'amortissement de la machine d'entreprise HA. Le plan هذا اللي كنا اللي شفنا قبيله اللي وريتكم غادي نطبقوا عليه. قال لك غادي نشوفوا نديروا في لا بيريود. عندنا في لا بيريود 5 سنين وحنا بدينا في جونفي 2018. ندير 2018 2019 2020 2021 و22. قلنا لا فالور دونطري. اشنو هي لا فالور دونطري؟ هي هاد 200,000 درهم. 200,000 درهم 200,000 درهم بقات عندنا هي فيكس. ما عطوناش عليها شي معلومه بانها راه غادي تبدل في شي سنه، يعني غتبقى عندنا نفس لا فالور دونطري. بالنسبه للانويتي يعني غادي نشوفوا واش قلنا قبيله في القاعده ديال لانويتي. في تيغال تي في ان على 12. هذه القاعده ديال لانويتي. عندنا في اللي هي 200,000 تي اللي هي طو دامورتيسمون ما عندناش. غادي نمشيو نحسبوا لو طو دامورتيسمون اللي قلنا هو تي على ان على 100. شنو هي ان هي هاد 5 سنين اللي عندنا هنايا اللي هي 5 على 100 اللي غتعطينا 20%. يعني لو طو هو 20% فوا ان على 12. ان اللي عندنا هنايا عندنا جونفيي 2018، يعني عندنا عام كامل، يعني عندنا 12 شهر من جونفيي 2018 لجونفيي 2019 اللي هي 12. يعني بتكون عندنا 12 على 12 اللي غتعطينا 40,000 درهم. 40,000 درهم اللي غادي نحطوها هنا في لانويتي. بالنسبه للكيمول، لا كيمول كيما قلنا في قبل، قلنا تيبقى نفس تيكون بحال لانويتي في العام الاول. يعني عندنا هنا 2018 يعني غادي تبقى عندنا هنايا 40,000 حيت لونتربريز ما دارتش شي انويتي. بالنسبه لا في ان ا، اشنو هي القاعده ديال لا في ان ا؟ في ان ا هنا هو في او موان كيمول اللي في او هو 200,000 موان الكيمول اللي هو 40,000.
يعني أنا قسنا 200,000 من 40,000 غتعطينا تقريبا 16,000، 160,000 ماشي، يعني 160,000. غادي ندوزو ل 2019، غادي يبقى عندنا نفس لونيتي اللي هو 40,000. غادي تبقى هاديك 40,000 في جميع سميتو. غادي نجمعو الكيمول ديال هاد 2018 مع لونيتي ديال 2019. هذا هو الحساب ديال لاكيمول اللي هو 80,000. دابا تعطينا 80,000. غادي 200,000 ناقص 80,000 اللي هي 120,000. نضرب كيما لينا هنايا 40,000 40 يعني غادي نشوفو ندوزو من 80,000 زائد الكيمول زائد لانويتي اللي هو 120. عندك 200,000 ناقص 120 اللي هو 80,000. هنا غادي نجمعو 120 زائد 40,000 اللي هي 16 160,000. وهنا 200,000 ناقص 16,000 هي 40,000. 40 زائد 200 هي 200,000. إلا غتعطينا 200,000 ناقص 200,000 هي صفر.